عليكم غزالاتي ومرحبا بكم معايا اليوم في حلقه جديده وصفات مرض الام والبنات. اليوم انا في حلقه جديده معكم باش نقدم لكم هذا الكلاص الرائع المنعش في هذا الصيف بمناسبه هاد الحراره وهاد الصهد. قلت علاش لا نقدم لكم واحد الوصفه ديال واحد كلاص رائع بنكهات اللوز وبليطو النوغا كما كنسميوها، وبمقادير اللي المهم ما غاديش نقول بسيطه بزاف ولكن نقدروا نلقاوها في اي بيت. دونك ندوزو على بركه الله المقادير اللي غادي نحتاج. عندي نص ديال الحليب اللي كانت سبق لي بردته في الفريغو، يعني درتو في الثلج تقريبا واحد نص ساعه حتى لساعه المكانه حتى كيولي بحال الثلج، مهم باش كيعاوننا باش كيطلع لينا هذاك لاكلاص. وكنحتاج هاد العلبه ديال لاكلاص اللي كنستعمل انا نكهه الفاني. كنستعمل كذلك واحد 3 ديال دانيت كراميل اللي غيجيب نكهه الكراميل. غادي نحتاج فيه بيان سور كيبدل لي النكهه اللي هو بيرلي فروماج، كنزيدو حتى هو معاه باش كيزيد يعزز داك النكهه ديال لاكلاص كيجي بنين. كنحتاج كذلك 2 ديال الفاني باش كنزيد نعزز داك المذاق ديال الفاني. كنحتاج واحد كاس تقريبا ما عامرش بالسنيده اللي غادي نحتاجها في النوغا ديالي ديال اللوز. واللوز كنحتاج تقريبا واحد كاس ونص ديال اللوز اللي سبق لي وحمرته واحد شويه باش كيعطي داك اللوغو ديال المحمر، يعني كيجي اللوز زوين المذاق ديالو. وبالنسبه للتزيين غادي نحتاج هاد اوريوات دي باتوني بالشوكولا اللي اختاريت انا هاد النوع ديال الباتوني. تقدروا ديروا كيت كات، المهم علىكم تقدروا ديروا داك الباتوني اللي كنذوقوا بهم، واوريو بالانواع ديالو شوكولا وبيان سور بالنكهات ديالو كاملين. غادي نحتاج كذلك لهذا المول هذا اللي غادي نديرو بيان سور في الكونجيلاتور اللي درت، يعني كيكون داير كديروا على حسب الفورمه اللي بغيتو. وانا باش غادي نثبتو درت ليه هاد البابي الومنيوم وكذلك السلوفان، يعني كتعاونوا بالسلوفان كتغلفوه من التحت كوم كديروا سيبورا ديال الكاطو اللي غادي تقدموه باش السيبورا اللي غتقدموا بها الكلاص ديالكم. وبيان سور كتعزوها بهاد باش ما يبقى ثابت ما يتحركش، كنديروا ليه البابي الومنيوم والسلوفان على هذا الشكل. اذا بعد ما ذكرنا المقادير غزالاتي كندوزو لطريقه التحضير ديال النوغا كراميليزي اللي كنديروها بحال المهم كنكراميليزوها بالسكر. دونك غادي نحتاج ديجا واحد المقله فين غادي نكراميليزيها. كندير داك الكاس اللي ما كاملش ديال السكر، كندير عافيه تقريبا متوسطه، وتنزيد عليه واحد شويه ديال الماء، يعني تقريبا ربع كاس ديال الماء باش كندوب هذاك السكر في الماء، يعني باش ما كيتحرقش ليا. دونك كنحاول ندوبو على هذا الشكل. يعني بعد ما بدا تيذوب ليا هذاك السكر كيدير داك الفقاعات بيضاء على هذا الشكل، كنزيدو ليه اللوز ديالنا باش غادي نكراميليزيو، وكنبقاو نستمروا في التحريك حتى كيبقى كيتبدل اللون ديالو واحد شويه، المهم ما كيوليش يعني قهوي مي بلوز او موان، يعني ماشي خصنا نخليوه حتى كيتحجر، حيت الا تحجر كيولي يعني كيعطي واحد لوغو بحال محروق، وميم طون ما كيبقى بحال بغى يهرس لينا سنان، يعني ما تيجي قاصح بزاف. خليوه في الماء بين شويه بشويه، زعما ما قهوي ما بيض. دونك خوتي بعد ما تكراميليزي لينا داك اللوز على هذا الشكل كما كتشوفوا، يعني كنخليوه حتى كيتجمع حتى كيبقى يطلق داك الفقاعات. كنديرو يبرد، كنجيبو واحد البابي كويسون ولا ورقه سوده دهنتو بشويه ديال الناباج باش ما يتلصقش ليا ديك النوغا، وكنحاول نسرح فيه هاد اللوز ديالنا باش نخليوه يبرد، ومن بعد عاد نهرمشوه. دونك تنديرو بحال هكذا تنسرحوه ونخليوه حتى وكان يبرد هاد البابي. دونك بعد ما خليت اللوز ديالي يبرد، دابا كندوز على بركه الله لتحضير الكلاص ديالي.
دونك تنجيب العلبه ديالي ديال الحليب اللي درتو قلت لكم في الثلج لمده ساعه الا ربع تقريبا. كيجمد دونك تحاول يجمد. وغادي نجيبو العلبه ديال الكلاص ديال الفاني اللي قلت. دونك دابا غزالاتي انا درت هذاك الكلاص ديالي وغادي نحاول نطربو حتى كيطلع، حتى كنشوفو بدا كيتقال ليا. ما نخليه خفيف واحد شويه، ما نتقلوش بزاف. دونك قبل ما ننسى غزالاتي غنزيد معاه لي فاني ديالي اللي قلت لكم ونكمل التطراب ديالو. اذا كما كتشوفوا الكلاص ديالنا هو وجد على هذا الشكل، يعني كيجي طالع ملي تديروا بحال هكذا ما تينزلش، يعني كيجي واقف، يعني تما كتعرفوا لا كريم ديالكم راه طلعت مزيان. غادي نجيبوا دابا المكونات الاخرين اللي غادي نخلطوا مع هذا الكلاص. يعني كما تشوفوا داك اللوزه هو انا هرمشتو من بعد ما برد، كندقوه تنجيبوا شي مراز ونديروا كنحاولوا نلفوا عليه هذاك الورقه ديال بابي كويسون، وكنبقاو تندقوا كنهرمشوا، ما تنخليوش غليظ بزاف، تيجي يعني موين. اذا كنزيدوا المكون الاول هو داك بيرلي اللي عندنا، حتى هو كيزيد نكهه زوينه في هذا الكلاص. يعني دابا هذا كلاص ديال فاني on va dire fromage ou en même temps caramel. نزيدو هذوك المكونات كاملين وغادي نبداو نحركو من الاسفل الى الاعلى باش داك المكونات يتحركوا مزيان. ونقدروا نزيدو نطربوهم شي شويه باش المكونات كلهم يتمزجوا مع بعضياتهم. يعني نقدروا نرجعوا للخلاط الكهربائي باش يتمزج لينا هذا الخليط كامل على هذا الشكل. وعاد من بعد في الاخير غادي نزيدوا اللوز. دونك بعد ما رجعنا داكشي للخلاط وخلطناه على هذا الشكل كما تشوفوا كيحافظ على القوام ديالو، او ميم طون هذيك هذاك الدانيت اللي درنا تيعزز المذاق ديالو، تيجي واحد المذاق رائع. كنقدر نزيد واحد النغيزه ديال القهوه في الكاس، يعني كندوبها، كنجيب نيسكافي شويه راس المعلقه تندوبو في المطايب وكنزيدو معاها باش كيزيد داك لوغو ديال الكراميل كيبان اكثر. وكنبقاو نزيدو دابا على هذا الشكل اللوز نحركوه باش ندخلوه في الكلاص، كنخليوه غير شويه باش نزينوه في الاخر. يعني تقريبا هذه كتجي هنايا المهم ربعه وشويه ديال اللوز اللي درنا في هذا الكلاص. صافي كنبقى نحرك على هذا الشكل حتى كندخل هذاك اللوز كامل وسط الكلاص. يعني هذا كلاص نوغا دانيت او ميم طون كنسميوه حتى هو مخدوم بالبيرلي يعني الفرomage. كيجي رائع البنات، ما كرهتكمش يعني تجربوه، ما غاديش تشبعوا من المذاق ديالو صراحه، جا هائل هائل. وكنخلي هاد شويه باش غادي نزين في الاخر. صافي انا كملت، يعني دخلته في الكلاص ديالي كامل، ما بقى ليا الا نفرسيه في المول ديالي وندخلو للثلاجه. اذا الكلاص ديالنا كيخرج على هذا الشكل بعد ما حيدته من المول. كنزينو انا زينته هنا بالفيتين، درت شويه اللوز واوريو شوكولا. نتمنى تجربوه في بيوتكم. الى وصفه قادمه ان شاء الله.